شوفوا نتوما، هادشي راه كثير بزاف، فهمتوا؟ كاين بزاف هادشي، كاين حوايج جداد ديال اديداس. شوفوها، بحال دابا هاد deux pièces هادي والسروال ديالها، عندي منها جوج، عندي الجواكت ديال الجلد. ها فهادشي كما تشوفوا كثير، وباقي كاين قدو في داري اللي في التقسيم. غدا ان شاء الله غادي نجيبهم. فالناس اللي مهتمين، اخوتي البنات والعيالات، يتواصلوا معايا. شوف هادشي باقي جديد، ها نتوما، كاين اللي جديد وكاين اللي قديم، باش ما نكذبش عليكم. هادي والله عمري لبستها، باقا جديدة هادي. هانتوما كما تتشوفوا كاين الحوايج بالتيكيتات ديالهم. شوفوا هاد الجاكيطه، شوفوا زوينه، باقا جديده. هانتوما كاين جواكت بزاف. ها شوفوا، ها هي بال ticket ديالها، باش ما تقولوش راه تنكذب عليكم. ها هما ال taille M L والصبابط 41. اختي، فين هما دوك الصبابط؟ كاينين في هاد ال sac. هانتوما كما تشوفوا، فكما قلت لكم اخواتاتي، ها هما الصبابط عندي في الالوان واشكال. باقيين جداد. شوفوا، راك انا كنت كنتكيس على حاجتي. هادو عندي في الكحال، في الازرق، في الاخضر، جميع الالوان. راه ماشي هادو، راه كاين بزاف. باش ما نصدمكمش، راه عندي تقريبا ما شحال من صنداله وشحال، انا باقي تنجمع لكم. فالناس اللي محتاجين الحويجات ديال البنات، دوك الكساوي، robes de soirée، جاكيطات، les bottes طالعين، طالونات، سنيدلات، 41، و la taille ديال الجسم L و médium، باش ما تجوش حتى لهنايا وتبقى تقولي لا انا ال taille ديالي هادي. انا علمتكم من الاول، يعني الا كانت فورمتك صغيرة بلاش. ها شوفوا، ها les robes باقيين جدادين. شوفوا les robes باقيين جدادين، كاينين اللي جديد، كاين اللي قديم. هانتوما شوفوا هادي لبستها مرة واحدة في حياتي. ها سمحوا لي، يا كلشي. شوف، وديال qualité، زعما ماشي كنعطيكم شي حاجة رخيصة ولا. كاين الكساوي، كاين اللي بغيتو. الناس اللي كاينين في اسطنبول وباغيين يجيو ياخذوا الحويجات ديال البنات، كما قلت لكم من كلشي عندي والله. تواصلوا معايا غدا مع الجوج، نستقبلكم عندي في داري بالحلوه، بالحليب والتمر، وتاكلوا معايا حلوة مغربية وتختاروا الحويجات اللي عجباتكم تاخذوها. والله يسهل عليكم، ويا ربي يا ربي تسمح لي، هادشي اللي نقدر نقول لكم. فتواصلوا معايا، هي النمرة تحت البنات. صافي، الله يسهل عليكم اخواتاتي.